أهلا بكم حبايبي المتابعات الوفيات لقناة معلومة علشانك، أتمنى تكونوا بخير. اليوم هكلمكم عن أفضل وأسهل علاج للتخلص من آلام العضلات المزعج. هو دواء مارك فاست، أفضل باسط للعضلات. كتير من الأطباء بينصحوا بيه لعلاج آلام أسفل الظهر، تشنجات العضلات. بيصنف من أفضل أنواع باسط العضلات ومسكن التشنجات والآلام العضلية في الجسم بالكامل. مهم جدا في علاج الشد العضلي المصاحب لممارسة التمارين الرياضية أو بذل مجهود شديد سبب تشنجات في العضلات، لأنه باختصار بيحتوي على مواد مضادة للالتهابات بتخفف من الألم المصاحبة للتقلصات والتشنجات وتيبس العضلات. عشان نعرف اكتر ونعرف ايه طريقة استخدامه الصحيحة ومميزاته، ايه السر ان هو فعلا بيخفف من الألم ده، تابعوني للنهاية. حلقة قوية جدا، اشتركوا في القناة لو اول مرة تشوفوني، وفضلا حبايبي وليس امرا لايك للفيديو. يمكن بسبب الظروف المعيشية الصعبة اللي كتير مننا بيتعرض لها، سواء كبار أو حتى صغيرين أو شباب، طبعا مجهود الشغل والعمل بشكل متواصل، كل ده بيسبب لنا آلام، سواء آلام الرقبة أو آلام أسفل الظهر بيكون شديدة. فمارك فاست من أهم الحاجات اللي فيه إن هو بيعمل كمسكن للآلام، مضاد للالتهابات، خافض للحرارة، بيساعد في تقليل الالتهابات المصاحبة للشد العضلي. فكمان ليه خصائص بسط للعضلات، بيساعد في التخلص من التقلصات العضلية وآلام الشد العضلي. ده غير ان هو مسكن للآلام المصاحبة للعضلات. بيستخدم في علاج كتير كمان من المشاكل اللي بيتعرض لها الجسم، سواء الإصابات العادية أو الردود الكدمات. بيسكن كمان آلام الروماتيزم الغير مفصلي، وعلاج فعال لحالات تشنجات وتقلصات وتيبس العضلات. هو أيضا مضاد للالتهابات، فعشان كده يستخدم في التهابات العضلات بالجسم. يمنع أثناء الحساسية المفرطة تجاه أي من مكوناته. بلاش نستعمله للأشخاص اللي بيعانوا من قرحة في المعدة أو الأمعاء، أو الأشخاص اللي بيعانوا من نزيف أو مرضى القلب أو قرحة المعدة النشطة. يجب استشارة الطبيب المختص قبل استعماله في جميع الأحوال، خصوصا في حالات اضطرابات الجهاز الهضمي أو كسور الكبد أو ارتفاع ضغط الدم. بيحتوي دواء مارك فاست على مادة مسكنة ومضادة للالتهابات، عشان كده بيستخدم في تخفيف ألم أسفل الظهر والالتواءات وآلام الالتهابات الروماتيزمية، وأيضا آلام الشديدة الناتجة عن الانزلاق الغضروفي. مارك فاست كمان مهم جدا للأشخاص اللي بتعاني من ألم أسفل الظهر. كتير مننا بيصاب بآلام أسفل الظهر نتيجة التواءات أو التهابات، أو إن احنا بنشيل حاجة بشكل غلط فبيحصل انزلاق في الغضاريف، أو حتى تآكل في الفقرات. قد تظهر آلام نتيجة أسباب متعددة أخرى، فعشان كده هذا الدواء بيفيد في بعض الحالات للتخفيف من الآلام في الظهر. عادة لما بيؤثر الانزلاق الغضروفي على الأعصاب الواصلة إلى العضلات المختلفة في الجسم، وبالتالي بيؤدي إلى تشنجات التقلصات. فالدواء ده كمان بيقلل بشكل ملحوظ من هذه التقلصات وبيخفف من الألم. عايزة اقول برضو حاجة، يعني نصيحة، ان الدواء ده باسط للعضلات، مش بيحتوي على مواد كافية تساعد في تخفيف الآلام المصاحبة للأمراض المفصلية بمفرده، زي التهاب المفاصل الروماتويدي، لكن ممكن هو يساعد شوية على تقليل الألم والالتهابات الناتجة عن الأمراض دي. فعشان كده بيعتبر دواء مارك فاست الاختيار الأول لعلاج أمراض المفاصل، لأنه باسط للعضلات ومسكن للآلام العضلية. وكمان قد يستخدم في بعض الأحيان لتسكين أو لتخفيف آلام الدورة الشهرية. بصراحة مش متأكدة قوي من المعلومة دي، حابة ان انا اقول ونوه ان انا مش طبيبة، ولكني مهتمة بهذا المجال، فلما بعرف معلومة شايفة ان هي فادتني فبطلع اقولها. لكن مهم جدا ان انتوا تعرفوا ان ده دواء طبي
فلا يصرف إلا بدون إشراف طبيب تحت إشراف طبي متخصص، وهو اللي بيحدد الجرعة بناء على وزنك وعلى حسب الحالة الصحية. فأرجوكم ان انتوا تاخدوه تحت إشراف طبي متخصص، وان انتوا تهتموا جدا بقراءة التعليمات المرفقة مع العلبة عشان تعرفوا طريقة استخدامه الصحيحة. مهم قوي استشارة الطبيب المختص قبل استعماله، خصوصا خلال فترتي الحمل والرضاعة، فترة الرضاعة الطبيعية، لأنه لا يستخدم إلا في حالات الضرورة القصوى وتحت إشراف طبي. بالنسبة لأثناء الحمل يفضل استشارة الطبيب المختص قبل استعماله خلال فترة الحمل. غير محبذ استخدام أي أدوية خلال فترة الحمل إلا تحت إشراف طبيبك المختص، مع تجنب استعمال أدوية زي مارك فاست، خصوصا في الثلث الأخير من الحمل أو الثلاث شهور الأخيرة من الحمل. يجب إخبار الطبيب قبل تناول الدواء لو كنت بتتناولي أي أدوية أو أعشاب أو مكملات غذائية، تحديدا ما إذا كان من المناسب ليكي تناول الدواء أو لا. والتجنب تكرار الشد العضلي بصورة متكررة، يعني أنصحك بشرب كميات كافية من السوائل على مدار اليوم. اشربي مياه كتير ما لا يقل عن 3 لتر يوميا. احرصي على تناول المكملات الغذائية اللي بتحتوي على الكالسيوم أو فيتامين ب. عدم التعرض إلى الإجهاد الشديد والتمارين الشديدة اللي ممكن تؤثر على العضلات في الجسم. يجب الحرص على ممارسة التمارين الرياضية البسيطة اللي بتساهم في تحريك العضلات بدون مجهود. ولو حصل وبذلنا مجهود كبير، مهم قوي ان انتي ترتاحي راحة تامة وعدم اجهاد العضلات بشكل مبالغ، وعمل كمادات تلج وتدليك العضلة. وينصح بتناول الأطعمة اللي بتحتوي على المغنيسيوم، لأنها بتقلل من الالتهابات بشكل كبير جدا. المغنيسيوم موجود في اللوز، الكاجو، السبانخ، وأيضا الفاصوليا، وأعتقد كمان الموز. نتناول البروتينات بكمية متناسبة بعد التمرينات، والابتعاد عن الوجبات اللي بتحتوي على السكريات النشويات، لأنها بتزود نسبة الالتهابات في الجسم. دي أهم المعلومات وأهم النصائح. يا رب تكونوا استفدتوا من حلقة اليوم. شكرا حبايبي دايما على وفائكم الدائم. أشوفكم في حلقة جديدة على خير. ثم تنسوش ان انتوا تساعدوني في نشر المحتوى عن طريق لايكاتكم الجميلة، وتعملوا شير للفيديو في أكبر جروبات الوطن العربي. وأشوفكم في حلقة جديدة.